تغيير، هذا هو. تغيير فاش تغيير؟ تغيير من ناحية وليد الركراكي، ما هادشي اللي كيدير فيه ما مسلكش. سالات ليه النية ياك؟ سالات النية، دابا باغي يخدم الحية، وهادشي ما عجبناش حنا. هذيك خطه التشكيلة ديال اليوم ما عجباتش الجمهور المغربي بمره، وما صافي غنقلبوا الجنسية الجزائر ولا شي حاجة اخرى، حيت هادشي ما كيبشرش بالخير مستقبلا. حنا ناويين ننظموا كاس العالم ان شاء الله، وناويين ننظموا Coupe d'Afrique ديال العام المقبل، وهذا الشيء راه ما كيبشرش بالخير. مني تقصينا في هذا الدور 16، راه هادشي راه ما عاجبش الجمهور ديالنا. تفضل. لا، اشنو اللي ما عجبكش اليوم في الماتش؟ فين بان لك ان المغرب فرط اليوم؟ كاين نقص اليوم في التشكيلة ديال وليد الركراكي، ما كانش خاصو يدير هذيك التشكيله، ما حتى شي واحد ما عجباتو اليوم، الجمهور المغربي ما راضيش بالتشكيله. حنا بان لينا الغياب ديال العناصر اللي واش ما بان لك ان ال banc de touche ما كانش اليوم ضعيف؟ بطبيعة الحال ال banc de touche ما كاينش، بحال شخص بحال تيسودالي ما خاصوش ويلي حنا دابا. كيبان لك ان عدم استدعاء ديال بعض اللاعبين ديال البطولة الوطنية؟ دي مهزله، حنا عندنا اللعابه في اوروبا ويجيب لنا اللعابه ديال البطولة الوطنية، هادشي ما كيبشرش بالخير. هادشي راه كاس العالم، وفينا هو ال banc de touche؟ راه ما كاينش. رحيمي بغينا رحيمي، بغينا نشوفوا رحيمي، رحيمي تا هو ما كاينش. حريمات ويلي وحشومه وعيبو عارف الركراكي عبد الفتاح. رسالتك شنو تقول للركراكي؟ رسالتي لوليد الركراكي اللي كان غيشوف هذا المقطع هذا، وليد الركراكي راه ما بقات لا نيه لا حيه لا والو، خاصك ريه، راه خاصك ريه ولا دير لنا شي حل وشي دريه حتى هي ضروري تدخلوها معنا. الركراكي هاني الركراكي. دابا اليوم نطالبوا من الصحافة باش كنا شوف المغرب انت على المباشر، المغرب كان بامكانه يدوز كيتفرج على الورق، كان بامكانه يدوز ياك؟ عباد الله كان بامكانه يدوز. شنو اللي بان لك اليوم؟ شنو بان لك اليوم؟ شنو الغازي فين كانت النية ما كايناش اليوم؟ اليوم تغييرات، حنا موالفين كنديروا تغييرات، كنبدلوا المقابلة في كاس العالم. هذه عطات لي حبي اميمة، ما علينا، حبي. رجعنا على الماتش، رجعنا للماتش، رجعنا للماتش. حنا اليوم كنشوفوا تغييرات في كاس العالم، كيدخلوا التغييرات كيبدلوا المقابلة. اليوم علاش وليد الركراكي ما دارش دوك التغييرات اللي موالف كيدير بهم؟ وحنايا تأسف ضيع ضربه جزاء. هذه مهزله، هذه لاعب بحال حكيمي كيلعب في باريس سان جيرمان الدوري الاول الفرنسي ويضرب بحال هذيك ركلة الجزاء، حشومه وعيب وعار والله. هادشي ما كاين. اش بان لك النقص ديال زياش وبوفال بانت بلاصتو اليوم؟ بانت بلاصتهم بزاف، حيت هذوك الجوج ما شاء الله عليهم، راه هما اللي كيبانوا في المقابلات اللي فاتوا. وريشاردسون حتى هو كان خاصو يدخل اليوم، هذاك الدري هذا اللي ما عطاش داكشي اللي العدلي كيلعب كان موفق، ولكن واحد شوية ما بانش، يعني مقابله كبيرة. اش تقول نصيري اليوم؟ نصيري اش تقول ليه؟ نصيري خويا الله يسهل عليك، رجع لفاس حسن لك، اشبيلية راه ماشي بلاصتك. الا كنتي كتشوف هذا الفيديو نصيري جوشيات، هادشي راه ما عاجبناش. تفرجتي في ال deuxième match؟ الكعبي انت ما شوف الفرقة كاملة اليوم، حتى شي واحد لا من الركراكي لا من حتى شي واحد. بونو مازال بونو تبارك عليك، ديك الكفرة ديونها انا والله تنحبسها قسما بالله. بغينا حمد الله، علاش ما نشوفوش حمد الله؟ والله تيقول ناضي رحيمي. الطلب ديالنا الوحيد، الطلب ديالنا الوحيد ودنيا باطمه، علاش ما تلعبش دنيا باطمه؟ عندي لا بدون باطمه. شوف هاد السيد والله حتى gardien هذا. d'Afrique الجاية خلينا الله يعطيك الستر الدراري، Coupe d'Afrique الجاية بغينا نشوفوا رحيمي بغينا نشوفوه ضروري في اليوم. واش الركراكي كيتحمل مسؤولية الاقصاء؟ بطبيعة الحال الركراكي غادي يتحمل مسؤولية الاقصاء هو الاول، ولكن الجمهور غادي يشوف حكيمي لعاب ما عنده ما يدير، هذيك ركلات الحظ، ركلات الجزاء. خوتنا الرجاوي الله يعطيك الصحة خويا. بالنسبة للتشكيله الجاية خص تبدل فيها تقريبا النص ديال الفرقة. لا حنا ما بغيناش تبدل نص الفرقة، حنا غير تغييرات اليوم ديال زياش وبوفال بان الفرق في المقابلة ديال اليوم، هذاك الفرق يعني خطا شاسع. خصنا نعطيو الفرص للعابه الصعداء هذوك الرحيمي، نعطيو فرص الخنوس. علاش حارث ما يلعبش؟ علاش من الاول علاش ما نحطش اناحي بلاصة، ندخلوا بلاصة اناحي؟ علاش هادشي ما نديروش؟ علاش هاد التغيير هذا ما يكونش؟ والسي الركراكي خلينا نهضروا. تفرج في الشيشة في المعارف اصاحبي، وهربتي اليوم وهربنا. طاقرينا اميمة حبي كنبغيك. هادشي من دابا الآخر. خلينا في المعقول شوية. التشكيلة ديال اليوم ما عجباش الجمهور المغربي. بالنسبة لجنوب افريقيا كيفاش جاوك من ناحية جنوب افريقيا اليوم سيفوا علينا الوداد اللي صراحه. كيعرفوا لهم الوداد. سيفوا علينا صراحه.